ايه؟ عنده سترايدور، كان سيفير سترايدور. حولته مستشفى الحسينية. تمام. بعد ما حولته مستشفى الحسينية لقيت العيان راجع لي بيقول لي قابلني دكتور في الاستقبال وقال لي الدكتور ده حمار بالظبط كده، الواد ده عنده برونكيال أزمة وكتب لي علاج وروحني. أنا كانت عندي العيادة زحمة فخدته وطلعت معاه على المستشفى وسبت العيادة، العيال تعبان جدا. وبعدين قابلت دكتور هناك حبيبي يعني اسمه الدكتور ابراهيم سالم، قلت له ايه ده؟ قال لي ده سترايدور. قلت له ماشي يا سيدي، انا حمار ما بفهمش حاجه، بس العيان ده هو محتاج ايه؟ محتاج اكسجين، محتاج هوسبيتاليزيشن. بعد شويه راجل كلمني بالتليفون وقال لي بيشتموني بيقولوا لي انت رايح كاشف هناك وجاي هنا. رحت مكلم مدير المستشفى. تمام. عارفين في الاخر الواد ده ايه؟ الواد ده مات. عارفين مات ليه؟ عشان انا حمار. لان انا كنت لسه بتعلم بالطريقه المصريه. لما ذاكرت الزمالة البريطانية واخدين بالكم، عرفت ان انا كنت حمار. ليه؟ الواد ده كان عنده ايه؟ الواد ده كان عنده حاجة اسمها اكيوت ايبيجلوتايتس. تمام؟ طيب احنا قلنا الموست كومن كوز هي الكروب، اللي هي اللارينجو اكيوت لارينجو تراكيو برونكايتس، والرير كوز اللي هو الاكيوت ايبيجلوتايتس. ايه ايبيجلوتايتس. شوف انا دخلت الزمالة